سلام الله عليكم واهلا بكم في هذا الدرس السابع من دورة تعلم لغة ال HTML. ان شاء الله في هذا الدرس السابع سوف نتعلم عن links في ال HTML، الروابط ou bien les liens في ال HTML. قبل ما نبدأ هذا الدرس ان شاء الله سوف نعمل تذكرة خفيفة عن الدرس رقم 6 اللي عملنا فيه quotation and citation element في ال HTML، اللي تعلمنا عليها، اللي تعرفنا عليها في هذا الدرس. تعرفنا aussi على l'ensemble des éléments، مجموعة عناصر من مجموعة العناصر ولا les éléments المهمين باش نكتبوا واحد document HTML، من بينها ال Q، la balise Q، la balise blockquote اللي تعمل لنا plusieurs، تعد عندنا plusieurs فقرات ولا plusieurs paragraphes اللي هم désorganisés، نطردهم لك un seul bloc. Q اللي تعمل لك ال Q اللي تعمل لك double quotation. تعرفنا aussi على l'adresse، عرفنا aussi على la suppression automatique، la suppression bidirectionnelle avec une balise. بالاضافة الى هذا ان شاء الله في هذا الدرس نتعلم على ال links في ال HTML. وشنو هما ال links في ال HTML؟ ال links في ال HTML بربي ان شاء الله باش نبداو ما نطولوش. links HTML، باش تعرف un lien في ال HTML في une page web base HTML خاصك تكتب هذه la balise. هذه la balise c'est très importante ومهمة جدا، تعرف لك ال link في ال HTML. حنا ال link في ال HTML هكذا ما يخفالكش بلي ما راح تمد لنا ولا حاجة. يعني كي نحبوا نكتبوا هنا par exemple، نكتبوا هنا par exemple Orange، Orange، نورجيستري، تعطينا Orange، voilà، parce que c'est une balise. Balise كتبنا في وسطها Orange، كتبتها هنا. Mais حنا حابين نديرو هذا link يولي عبارة عن رابط. باش نديروه رابط خصنا un attribut qui s'appelle href. هذه ال href هكذا، href، هذه ال href هي اللي تدلك الرابط، تكون لك رابط. وفي ال href هذه تمد الرابط تاع la page اللي حاب تروح لها. حنا بربي ان شاء الله راح نعملو على l'ensemble des pages اللي كنا déjà كريناهم في الدروس السابقة. حنا رانا نهزو la page هذه، la page رقم 6 هذه، نحطوها غير هنا برك، voilà، نديرو un ensemble، نديرو un bureau، نديرو un ensemble des، après نكسبليكيو بربي ان شاء الله واش يعني كل ligne، واش معناتو. نديرو هنايا trois pages، خاصنا هذه aussi bureau entre chaque élément. Donc هنا هزنا هذه 5 هكذا، نديرو ليلات تاوعنا هكذا. هذه كان هذه نبدلوها ترجع 5 comme ça. هنا 4، page numéro 4، غير هنا نهزوها برك ونحطوها هنايا la balise a اللي تعملنا link، voilà. Donc هنا رانا كملنا les pages تاوعنا. هنا واش معناتها كل هذا؟ هذو ثلاث اسطر واش معناتها؟ انا كي كتبت هكذا معناتو واش درت؟ درت un link، كي كتبت la balise او غلقت la balise a درت link. Mais شفنا في الاول باللي ما عملت لنا حتى حاجة، كتبت لنا juste كتبه Orange، le mot Orange. Donc حنا هنا باش نديرو link درنا href، l'attribut هذه href اللي c'est un attribut très importante في la balise هذه، entre quotations نديرو le lien، نديرو l'adresse تاع la page، نديرو l'adresse تاع la page. وحنا ما يخفالكش باللي، ما يخفالكمش باللي عندنا هذا ال document تاعنا HTML، l'extension HTML 7، هذا راهو يتواجد في le même، كل عدو شوفوا راهو في le même dossier ici، هذا راهو في le même dossier تاع les dossiers اللي فاتو. هذا يعطينا l'avantage تاع نحطو directement l'adresse تاع la page هذيك اللي حابين نروحو لها. هاي l'adresse تاعها، الشومه تاعها. كو par exemple جا في un autre dossier، فرضو par exemple هذا الاولانية 6، فرضو 6 ما تكونش في le même dossier. في هذه الحالة par exemple كيفاش راح نحطو؟ نكريو par exemple un dossier نسميوه un، ال un هدايا نحطو فيه par exemple 6 هادي، hop نحطو فيه 6 ونشوف نيكزيكيتي ونشوفو واش راح يمدلنا، est-ce que راح يافيشينا ولا لا. Par exemple ici نجيو نديرو actualiser، voilà هذه 6 هي link numéro 1. كون نجيو par exemple نكليكيو عليه. قلنا file not found ici. Donc même si que try again file not found، هو بالفعل found ما لقاش. Par contre هنا في الزوجة voilà راهو لقى le lien parce que هذا l'adresse تاع la page، هذه l'adresse تاع la page رقم 6، وهذا ال file هذا اللي خبيناه في le même file، وهذا ال fichier هذا تاعنا 7.html يتواجدوا في le même dossier. Donc مادام يتواجدوا في le même dossier عرفوا tout de suite. Même si كون نجيو للثالث pareil le même chose، يعني ال quatrième هذا ال fichier هذا l'adresse تاع ال fichier 4 يتواجد في le même dossier تاع 7 اللي هما هنايا يتواجدوا في le même 4 و 5 و 6. يعني ما يخصناش نديرو ال chemin، هذا هو ال chemin، تكتب غير l'extension برك l'adresse تاعو. Par contre هنا في 6 يتواجد في un autre dossier. Donc باش نحوسو حنا نقراوه غادي نجيو هنا نكليكيو not found. Donc باش نحيو هذه ال not found هذه واش خصنا نجيو نروحو نهزو l'adresse تاع هذا ال fichier رقم 6، هذا نهزوه وين يتواجد هنا، نروحو نهزو ال chemin تاعو propriétés، نهزو ال chemin تاعو exact، contrôle C، نسكرو هذه علينا، نعاودو نهبطو هذه ونحطو هنايا ال chemin تاعو وين يتواجد exact، voilà في ال A comme ça، ونسجلو. Donc هذه ال chemin وراهو يتواجد، هذاك يتواجد في dossier 1 وهاو الاسم تاعو l'extension تاعو لازم تمد اسمه. Donc نسجلو نديرو actualiser ولات لنا un lien باللون ازرق، donc نكليكيو عليه voilà afficha لنا la page. Donc هذه حاجة مليحة. Donc عرفنا هنايا كيفاش نديرو link وكيفاش نمدو ال href هذه l'attribut vers l'adresse تاع la page اللي حبينا في le même، نقراو la page من le même dossier وخارج ال dossier. Donc هذه حاجة مزيانه. درك حنا هنا حابين par exemple نستعملو un autre truc هنا، par exemple في la page هذه numéro 4، ما نساوش هنا نديرو بيرو باش يدير لنا سطر بين يصوتي deux lignes. Par exemple نفرض بلي صوتينا deux lignes، voilà comme ça هذه orange. درك هنا par exemple باش نفرزوهم هنا نديرو orange 1، هنا orange 2، وهنايا orange 3، voilà وهنا orange 4، voilà نوريجيستري عاودو ناكتياليزي، voilà. Donc هنا par exemple حابين ندخلو une autre notion، nouvelle notion اللي هو notion تاع l'attribut target. L'attribut target هذه هي par exemple كيما هنايا عرفنا l'attribut href كيفاش تخدم. درك هنا حابين ندخلو nouveau truc اللي هو يتمثل في la notion تاع target، l'attribut target هذه. Donc حنايا l'attribut target هذه c'est un attribut اللي هي très كيف نقولوا جد مشهورة في la balise هادي، يعني كيما l'attribut href اللي تهز plusieurs valeurs. كاينه la valeur اللي تهزها comme par défaut، la valeur كي par exemple كيما نكتبو حتى حاجة فيها تهزنا la valeur par défaut tiret بال huit self. هذه la valeur par défaut حنا كي نسجلو نديرو actualiser la page ونكليكيو على ال quatre داتنا la page هذه. Mais حنا شفنا باللي كي داتنا la page هذه داتنا la page 4، mais عملية الفتح صرات في le même tab، في le même window، في نفس fenêtre. انا نشوف لو كان par exemple نهزو هذه ال self باش نعرفو باللي هي la valeur par défaut تاع ال target، نحطوها غير هنايا برك ونديرو save، ناكتياليزيو la page تاعنا ونكليكي، voilà le même opération صرات. Mais هنا نعرفو باللي هذه target تهز valeur par défaut اللي هي ال self، تحطها ولا ما تحطهاش c'est كيف كيف. كاين d'autres هنا تحب تفتح la page تاعك هذه ال quatre هذه تفتحها في le même fenêtre تاع ال fenêtre père، ولا تحب تفتحها في un autre fenêtre، c'est juste تجي تبدل la valeur تاع ال target تحطها tiret بال huit blank، توريجيستري ونشوفو l'effet يعني كيفاش راح يصرى العملية درك. Hop، donc نشوفو باللي حنا كليكينا هنايا على orange 4 تفتحت لنا la réponse orange في un autre fenêtre جديده. Donc self par défaut ولا tiret بال huit blank هادو soit تحل la fenêtre تاعك، تحل la page تاعك اللي حاب دير لها ouvrir في le même fenêtre père ولا في un autre fenêtre fils. كاين d'autres valeurs اللي هي la valeur هذه tiret بال huit père. Tiret بلويد pair هذه هي تعمل le même نفس الشيء que self، يعني عندنا self و pair و top، هادو يعملوا presque le même rôle، يجويو le même rôle. La seule différence هي واش؟ Par exemple كون نكليكي، voilà، تفتحت لنا في le même fenêtre، تفتحت لنا في une autre fenêtre plutôt. Par exemple هنا نجيو نونجستريو، ناكتياليزيو ونديرو Orange 4، voilà، تفتحت لنا في le même fenêtre. كون نجيو نشوفو par exemple باش نعاودو نتاكدو مليح، هنا نجيو نحطو حتى valeur ونونجستريو وناكتياليزيو la page، ناكتياليزيو la page ونكليكيو، voilà، هادي par défaut. دوكا حابين نيسيو la valeur هادي، la valeur parent tiret بالويت parent، نونجستري، ناكتياليزيو la page كما العاده ونكليكيو على ال 4، donc تفتحت في ال même page. Même chose بالنسبه لل top، top aussi tiret بالويت top. Hop، عاودو نرجعو ناكتياليزيو la page تاعنا، نكليكيو على Orange 4، le même page. Donc la page تاعنا 4 هادي soit في ال self، في ال top، في ال parent، تتفتح في le même page. La seule différence, c'est que في ال self c'est par défaut تتفتح في la page، يعني في la page père. في tiret بالويت parent هادي، l'attribut هادي كي تحطها هنايا، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire تفتح في le même window père mais exactement la fenêtre père، ça veut dire coller sur la fenêtre père. هادي واش معناتها père، tiret بالويت père؟ حاب يقول la page 4 تاعك هادي كي تفتح collée على la fenêtre père. Par contre top هادي ما تتفتحش collée على la fenêtre père، عندها واحد les dimensions. حاب يقول تتفتح في la fenêtre، نقدروا نقولوا تتفتح في la fenêtre complète، ça veut dire ما تفتحش، ما يدخلش هذا الاطار، par exemple ال cadre تاع la fenêtre، tout ال cadre تاع la fenêtre père. هنا هذيك parent حاب يقول tout ال cadre، يعني من هنا الكادر هكذا ويجي حتى هنا، الكادر كامل تاع la fenêtre père. Par contre ال top هذه تتفتح juste la fenêtre complète، هذه la fenêtre من هنا تجي، من هنا وتجي la fenêtre complète. هذه هي la différence entre top et parent. Self c'est par défaut، تفتح par défaut في هنا، تفتح par défaut في la fenêtre هذه. هنا blank تفتح في un autre window، كي نكليكيو عليها تفتح في un autre window هنا. Donc voilà، هذه هي la deuxième notion في هذا ال cours. ان شاء الله تعلمنا target وتعلمنا ال target اللي هو notion مهم جدا، وهذه ثاني ال href اللي تكرينا l'adresse تاع lien. Donc راح نتعلموا حاجه جديده اللي هي كيفاش نكريو un bookmark في la page HTML تاعنا. حنا باش نكريو un bookmark في la page HTML تاعنا خصنا نديرو un head، par exemple نسميو un head un. عليك الخيار دير paragraphe ولا دير head un، c'est la même chose. Par exemple cette fois-ci par exemple حابين نكتبو، par exemple نكتبو Capgemini. Par exemple نجيو هنا نكتبو Capgemini، voilà، نكتبو Capgemini entre قوسين. درك هنايا في هذه الحاله كون par exemple نديرو save، نكتياليزيو la page، voilà، كتبت لنا هنايا Capgemini، كتبت لنا Capgemini. Mais هذا حتى لحد الان مازلنا ما كريناش bookmark في la page تاعنا HTML. باش نكريو un bookmark كاينه خاصيه مهمه جدا ولا attribut مهمه جدا اللي qui s'appelle id. ال id هذه تهز valeur، ال valeur هذيك حنا اللي نديفينيوها من عندنا. Par exemple نعطيوها mon nom de famille هو اغاك، mon nom de famille c'est اغاك، donc نمد لها هذا l'attribut، نمد لها la valeur اراك. درك la balise تاعنا هذه اللي هي ال h1 ou bien ال header تاعنا h1 هذا اللي فيه un attribut qui s'appelle ولا qui porte un attribut id اللي عندها la valeur اراك. هنا في هذه الحاله une fois نكتبو هكذا معناتها كرينا un bookmark qui s'appelle Capgemini. Donc لو كان نونريجيستري وناكتياليزيو، هذه la page تاعنا ما فيهاش bookmark، maintenant ولات فيها bookmark. Donc هنا كرينا un bookmark mais افتراضي، bookmark افتراضي. Donc في ال bookmark هذا اللي كريناه، حابين par exemple حابين هذا الخطرة في ال bookmark هذا نزيدو له un lien، mais ال lien هذا، ال link هذا يكون نزيدوه من نفس la page هذه. واش نديرو؟ نهزو، احنا حابين نزيدو un lien، واش خصنا نديرو؟ نديرو une balise a. Donc une balise a هذه تاع ال link، مش اخرى، c'est une balise تاع link. Donc حنا باش نزيدو par exemple لهذا Capgemini، هذا Capgemini bookmark تاعنا، نزيدو له un lien. باش نزيدو له un lien تفاهمنا باللي لازمنا une adresse. L'adresse باش نديروها لازمنا un href. Donc l'adresse هذه اللي حابين نزيدوها، حابين حنا نزيدو un lien لل bookmark Capgemini من نفس la page. واش نديرو كي نعودو من نفس la page؟ هنا d'habitude نحطو le nom de la page اللي حابين نزيدوها لل bookmark ولا le lien ici، le lien تاع la page اللي حابين نزيدوها لل bookmark. Par défaut حنا راح نقولو راح نديرو par défaut، ça veut dire من le même page، ما نحطو حتى اسم تاع la page، c'est juste dièse ونمدو la valeur اللي هزها، la valeur تاع ال ID، la valeur تاع ال ID ديال ال bookmark تاعنا. نزيدوها هكذا ون enregistrer. في هذا الحالة واش هنا واش قلنا؟ Donc لو كان نجي par exemple هنايا نسجلو، نلاحظوا باللي زادلنا un lien. راك تشوف فيه خط هنا تحت Capgemini هذه، زادلنا un lien لمن؟ لل bookmark Capgemini. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire حنا كي نكليكيو على هذه ال Capgemini اللي هذا، باش نكبرو شوية برك هنايا باش نلاحظوا واش قاعد يصرى هنا. لو كان نكليكيو على هذه، voilà، كليكينا عليها déjà ضاف لنا dièse ارك on voit. Donc زادلنا ال lien، زادلنا ال lien هذا اللي زدناه حنايا هنايا، زادوا إضافة لهذا ال lien تاع la page 7 تاعنا اللي رانا فيها. من نفس la page 7 زدنا dièse ارك، اللي هي dièse ارك هذه اللي حطيناها هنايا لل bookmark هذا. درك par exemple باش نفهموا العملية مليح مليح كيفاش قاعدة تصرى اضافه ال lien، اضافه un lien لل bookmark اللي نكريوه في ال page HTML تاعنا. نحبوا cette fois-ci le même procédure، c'est juste باش نربحوا الوقت نديرو copier coller. حابين cette fois-ci نخيرو une autre page اللي عندنا هنايا. Par exemple نهزو، voilà، نهزو هادي، نخدمو على la page هادي، par exemple 4، la page تاعنا 4. حنا حابين واش نديرو؟ حنا قلنا par défaut هنا ما نكتبوش من نفس la page، درك هاد الخطرة حابين من une autre page. Donc من une autre page هادي زيدنا ال lien هذا arobase اريك هذا، زيدونا la page هذه، وهذا ال lien complet ضيفونا لل bookmark Capgemini. وهنا ما ننساوش نديرو un b باش يدير لنا juste saut de la ligne، نديروها deux fois باش تجي claire، voilà، ou bien trois fois comme ça. نورجستري ونديرو، voilà، كريانا واش هو؟ كريانا un autre lien، mais هذا الخطرة cette fois-ci هذا ال lien، le link هذا اللي ضافو ال bookmark Capgemini ضافونا من une autre page. Si on fait clic sur cette lien là، on voit que زادلنا dièse اريك، زادولنا لمن؟ زادولنا لهذه la page 4، هي la page 4 مع هذا ال lien arobase اريك، لانه حنا هذه اريك هذه واش قلنا عليها؟ قلنا عليها هاي، voilà، les sélectionnée ici، c'est une valeur اللي يهزها ال ID تاع ال bookmark. Donc ضفنا lien لل bookmark. علاش معناتها ضفنا lien هذا لل bookmark؟ هنا ضفنا، ما ضفنا والو، من نفس la page ضفنا غير juste هذه. هنا ضفنا dièse اريك، كي نكليكيو عليها دانا la page هذه، la page الجديده. Donc في هذه اللحظة واش نقدروا نقولوا؟ نقدروا نقولوا باللي هذه la page ولات bookmark، ولات تنضم الى ال bookmark الافتراضي. وهذه la page كي نكليكيو عليها هاي زدت لنا هنايا هذه، زادنا ليا هذا ال bookmark، هذه aussi ولات bookmark. انضمت لنا الى ال bookmark الافتراضي اللي هو ال Capgemini تاعنا. Donc باه نفهموا la procédure هذه، هنا ما راحش تبان parce que افتراضيه، باش نفهموا العملية مليح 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 كيفاش قاعدة تصرى. Par exemple، انا كي نجي هنايا في la barre d'outils تاع Firefox راح نلقى un bookmark. كون نعودو نشوفو هنايا نلقاو all show bookmark، يعني هادو هما les bookmarks كامل. Par exemple، نجيو هنا نكليكيو على هادي هنا، راح نشوف les bookmarks كامل اللي انايا c'est des liens في الانترنت عجبوني و je suis intéressé بهادو les liens، درت لهم bookmark، يعني كامل درت زدتهم ضفتهم لل bookmark. ال bookmark هذا نقدروا نقولوا هو ليستا ولا عبارة عن book، يعني من العبارة تاعو تقدر تفهموا عبارة عن book تماركي فيه chaque fois تماركي فيه page عجبتك. Par exemple، انايا عجبتني هذه، نعطي على سبيل المثال هذه هنايا، باش ما نضروش la page نحلو وحده جديده. نجيو هنايا، par exemple هذه Orange، اللي هذا تاع Orange اللي هو هذا اللي انا فتشت في هنايا في les jobs chez Orange، لقيت هذه ال thèse، ça m'intéresse هذه ال thèse. واش درت انايا؟ حكمت هذه le lien هذا، واش درت له bookmark، كليكيت هنايا. يعني هنايا واش ضاف؟ Orange job thèse، تك تك، le name، le folder، other bookmark. هنا واش يقول لي داون او بيان ريموف. نحب ريموفيه، صافي دير نحيه من ال bookmark، يولي ما تكزيستيش هنا مع les bookmarks اللي كاينين. نحب ندير له down، voilà، down اللي حب يقول زدتو ال bookmark اللي كاين هنايا. Donc ال bookmark هذا حب يقول اي site يعجبك تزيدو لل bookmark هنايا، باش une fois تكليكي عليه تقدر tout de suite تعاود ترجع ليه وتكونسلتيه بلا ما تروح تعاود دير la recherche من جديد. Donc نكتفي بهذا القدر، ان شاء الله تكون فكرة قد اتضحت على ثلاث اشياء مهمة جدا في هذا الدرس اللي تعلمناه في لغة ال HTML، اللي هي تعرفنا كيفاش نديرو un link، كيفاش نستعملوا l'attribut href و target باش نتنقلوا بين الصفحات تاع page web، وكيفاش نكريو un bookmark في page web. صافي دير تكون عندنا une page web رئيسية ولا une autre page web، كيفاش نحطوهم في un bookmark تاع page web. Donc اتمنى ان الفكرة قد اتضحت والدرس استوعبتوه وفهمتوه. يعني ونقول لكم اللي اي واحد اللي ما فهمش الدرس ولا ما اتضحتلوش الفكرة ولا عنده سؤال، عنده استفسار، n'hésitez pas، posez-moi des questions، خليوا لي اسئله، طرحوا لي اسئلة تحت الفيديو، وباذن الله ساجيب على كل الاسئلة تاعكم، كل الاستفسارات تاعكم. Donc ثاني حاجة اللي نقدر نقولها قبل ما نكيت هذا الفيديو، لاي واحد اول مرة يشوف هذا الفيديو، اول مرة يفتح هذه القناة ويتبع هذه القناه، باذن الله راح نوسع فيها ونديرها قناة تاع la programmation. صافي دير ندير فيها tous les langages de programmation، soit développement web، soit de développement des applications. اول مرة تخش لهذه القناه، اول مرة تشوف هذا الفيديو، ما تنساش دير share، subscribe للقناه. نعم، قبل ما تخرج دير هذا الامرين قبل ما تخرج، و n'hésitez pas، posez-moi des questions، راح نجاوبكم على كل الاسئلة تاعكم. Donc ان شاء الله نتلاقاو في درس اخر اللي هو راح يكون الدرس رقم 8. Donc الى ذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.